السلام عليكم ورحمة الله، ونرحب بكم مستمعين صوت بيكولا تي في برنامج خاص عن رأس السنة الأمازيغية الجديدة 2972. الضيف هذا البرنامج السيد عبد الله جحو، باحث في الثقافة الأمازيغية وأستاذ في اللغات الأمازيغية بمدينة الدربنة، ونستمع إليها نحن وإياكم أحبتي الكرام. بسم الله الرحمن الرحيم. تحية طيبة لجميع المستمعين والمتتبعين لقناة صوت بويغرا تي في أو المشاهدين. كنحيي الأخ وكنحيي جميع الذين يشتغلون في هذه القناة. يعني بمناسبة السنة الأمازيغية، يعني المغرب أو العالم الأمازيغي يحتفل بهذا الحدث الذي يصادف هذه السنة 1972. ويعني السنة الأمازيغية بدأت قبل 950 قبل الميلاد. والحدث ديال الأمازيغية هو كان واحد يعني المعركة التي دارت بين أمازيغ والفراعنة، يعني في بداية 950 قبل الميلاد. وهناك تم انتصار الأمازيغ على الفراعنة. هذا هو الحدث لهذه التاريخ. وكان ذلك آنذاك ملك الذي يترأس الإمبراطورية الأمازيغية هو شيشونغ. وشيشونغ يعني كانت معركة بينه وبين رمسيس الثاني في عهد العائلة الفرعونية العشرين بين 19 والعشرون. إذن ومن ذلك بدأ تاريخ الأمازيغ. والأمازيغ يتواجدون بسوا بمصر وليبيا وتونس والجزائر والمغرب موريتانيا السنغال مالي تشاد وبوركينا فاسو. وهذه القبائل كلها تتكلم بلهجات الأمازيغية اللي حاليا ما زلنا نحتفظ بها إلى حد الآن. إذن الأمازيغ هذا التاريخ يصادف كذلك يعني السنة الفلاحية هو يوم 13 يناير في كل سنة. وهذا الحدث أنه يحتفلون بتقاليده في كل العالم، لا في ليبيا الجزائر مصر والمغرب، حتى ويحتفل بالأكلات أو بالتقاليد اللي فيها العصيدة، فيها بركوكش بأملو. ثم هناك واحد العصيدة كنديروا فيها إغرمي، واللي يلقى إغرمي تيكون سعيد. والأرض هي يعني الأرض هي اللي كتعطي، لأن ذاك العام تيولي أحسن عام فلاحيا. وفي نفس الوقت أن اللي لقى ذاك يغرمي كيولي هو سعيد في حياته. إذن هذه هي التقاليد اللي كانوا كيعيشوا فيها. والحدث ديال التاريخ الأمازيغي هو ذاك الانتصار ديال شيشونغ على رمسيس الثاني. إذن هذا هو الحدث وهذا هو التاريخ الأمازيغي. وحنايا ملي كنشوفوا أن في المغرب كنشوفوا حتى في المناطق اللي تتكلم باللغة العربية هي تحتفل بهذه السنة بدون أن تعرف أسباب هذه السنة، وهو ما يسمون الحوادث. الحوادث كتاخذ عندهم يوم 12 13 14. يعني هذه هي السنة اللي كتصادف اللي هي فعلا سنة أمازيغية، لأن ملي كنقولوا سنة الأمازيغية عندنا رمز اللي فيه الأرض أكل أفغان أول، وعندنا واحد الحرف اللي هو كي يرمز الوضعية ديال الإنسان في ذلك البلد، ألا وهو تيمزغة. في بلد ديال تمزغة هو زيد، هذيك زيد ياز كنسميوها ياز، هو اللي هو الشعار ديال الأمازيغ، لأنهما الأصليين في البلد. دابا حنايا هناك لغة وثقافة. الثقافة الأمازيغية ما معنى ذلك؟ أنها تجمع كل الفنون، بما فيها مثلا التراث اللامادي، فيها مثلا الشعر، فيها مثلا المسرح، فيها كل شيء. يعني حتى الأمازيغية راهي تتبقى كلغة كباقي اللغات.
لأن اللغة دائما كتبقى هي لغة التواصل مع الشعوب التي تتكلم نفس اللغة. غير بالنسبة للأمازيغية اللي كندويو بها هي دارجة، يعني دارجة وكتبقى مختلفة من منطقة لمنطقة. لأن مثلا ملي كنمشيو للألسوس كنلقاو مثلا ديك الدارجة ديال الأمازيغية، كنمشيو للأطلس كنلقاو الدارجة أخرى، كنلقاو مثلا الريف كنلقاو الدارجة أخرى. ولكن ملي كنبغيو نجمعوهم في إطار ما يسمى باللغة كنعطيهم واحد اللغة معيارية. هاد اللغة المعيارية هي اللي كتكون لغة لأن ما فيها حتى شي كلمة عربية ولا فرنسية، دونك بحال العربية. دابا مثلا في المغرب الناس كيدويو غير بالدارجة وحتى بالأمازيغية الدارجة، ولكن اللغة ما كايناش، يلاه بدات تقريبا فيها واحد النسبة ديال 10% الناس اللي قارين هاد اللغة وكيتواصلوا بها لأن كيكتبوها هذا هادي. أما بالنسبة للثقافة الأمازيغية راه كتجمع جميع العلوم بما فيها مثلا قلت لك المسرح، الأغاني، الشعر، حتى الروايس، أحواش، كلشي الحاجة اللي كتشوفها يعني موازاة مع اللغات الأخرى. لأن حنا في المغرب دابا حاليا يعني نتعامل بالهويات والثقافات الموجودة بالمغرب بما فيها الحسانية والعربية والأمازيغية وحتى العبرية. هادو هويات، هادو ثقافات، هادو لغات. ولكن المضمون ديالنا أننا كل مغاربة يجمعنا شيء واحد هو الله والوطن الملك. إذا هذا هو الثقافات. يعني أما التواريخ هي لكل حضارة أو كل ثقافة عندها التاريخ ديالها. إمتى بدات مثلا التاريخ، إمتى بدا هذا، إمتى بدات هذه العطرة، إمتى بدا الدين. بحال مثلا الإسلام كتبدا التاريخ ديالو من الهجرة ديال الرسول صلى الله عليه وسلم من مكة إلى المدينة مثلا. يعني حتى الأمازيغية هو ذاك الحدث اللي وقع بينه وبين المصريين، تماك بدا كيكون الامبراطوريه ديالو، كيكون مثلا الشعوب ديالو، كيكون اللغه ديالو، كيكون الثقافه ديالو. لان ديك الساعه كانت تحت السيطره ديال الفراعنه. ملي ولا استقل واصبح مثلا في كل المناطق الشمال، في شمال افريقيا وحتى في الساحل، هنا ولا كيكون مثلا دوله ولا يدير حتى هو بزاف ديال الحوايج. يعني كما قلتي بان هناك مثلا اللغه الامازيغيه فيها فروع هذوك غير لهجه. لان حتى في اللغه العربيه ملي كنمشيو للريف مثلا المناطق اللي تتكلم العربيه كيدويو بشي شكل، فاس كيدويو بشي شكل، دكوله كيدويو بشي شكل، ثم الشاويه كيدويو بشي شكل. راه حتى هذا كما ملي كندويو في اللغه المعياريه راه كندويو دوك المرادفات وكندويو بلغه واحده هي اللغه الامازيغيه. لان كنقولوا ازول، تنقولوا مثلا تنمير، كنقولوا مثلا تينمل، كنقولوا تدالا، كنقولوا افتاس، كنقولوا مثلا سلمادي، المادن. هادو كلهم كيستعملوها جميع المناطق في العالم كامل لان هي لغه تواصل. بينما اللهجات راه كل منطقه هادوك سوسون دي غلوس. وكانوا المناطق مثلا ما تيبغيوش قبيله تعرف فاش كيقولوا القبيله، يكون واحد اما كيدوي باللسان ديالو وكيعوج الهضره حتى ولاو بقات عندهم وتعتبرت اللهجه ديال ديك المنطقه ما كيفهمها الا دوك الناس اللي في ديك المنطقه. مثلا هذا هو الاشكاليه. اما اللغه الامازيغيه المعياريه حاليا اللي كنكتبوها بالحروف كلها بحال لان يعني المصطلحات الامازيغيه اللي كنستعملوها في كل شيء في المغرب. اذا هذا هو وملي كنهتموا بالثقافه الامازيغيه قلت لك كاينه الرويس تيديروا الدارجه وكاينين الرويس اللي كيديروا اللغه. اغلبيه ديال الرويس دابا تيديروا كلهم دارجه وكلهم لي زامازيغ. لان حتى في الموسيقى ديالهم تختلف. بحال مثلا ملي تنقولوا الغرناطي كنقولوا مثلا الشيخات، وكنقولوا مثلا الموسيقى الكلاسيكيه والموسيقى راه حتى هما بحال هكاك. ملي كنمشيو لمنطقه الريف كنلقى النمط الامازيغي او الثقافه عندهم شي شكل، ملي كنمشي للشمال كنلقى الثقافه عندهم شي شكل، ملي كنمشي للجنوب كنلقاو الثقافه عندهم في شي شكل. يعني وكل واحد كيمشي على حسب ديك المنطقه اللي فيه. حتى في المجموعات ديال الاحواج ديال القناوه ديال المهم التراث اللامادي كله بحال هكاك. يعني يختلف من منطقه الى منطقه، ولكن الحاجه اللي كتجمعنا هي ديك الرمز ديال ياز اللي كيوحدنا كاملين. ومما مشينا كنلقاو لانه هو يعتبر هو الانسان الاصلي في البلد، هي تمزغه يعني او تموزغه. دونك اما بالنسبه للهجات راه تختلف، ولكن في اللغه حتى في الحروف مثلا ديال اسكيل تمازيغت
اللي فيها 33 حرف، راه داك الشيء اللي كيكتبوا صحاب الشمال، اللي كيكتبوا صحاب الجنوب، اللي كيكتبوا في ليبيا، اللي كيكتبوا في الجزائر، اللي كيكتبوا. دونك كاينين حروف وحدين بحال اللغه العربيه. اللغه العربيه كاين حرف واحد، حرف واحد في العالم، ولا الفرنسي ولا داك الشيء. دونك اللي كيختلف حتى في فرنسا راه فيها لهجات، فيها لي فلامون، فيها بزاف ديال اللهجات، ولكن عندهم اللغه اللي هي ديال التواصل، هي اللغه الكلاسيكيه، هي اللي كتعتمد في المدارس. حيت هذيك اللغه هي كتبقى اكاديميه في المدارس وكذلك للتواصل. لان حنا في المغرب واش غندويو باللغه العربيه مثلا الفصحى، واش غندويو بشي فرونسي الفصحى، راه كناكل الحروف وداك الشيء. اذا كما في باقي اللغات الامازيغيه راه هي نفس. تحية طيبة، وكنشكروا هاد القناة ديال صوت بويقرا تي في. كنشكركم بزاف، وكنشكر جميع الإخوان المتتبعين لهاد القناة. لأن بكل صراحة اللي كيشتغل في هذا الإطار، خصوصا في مثل هذه المناسبات، نكن له كل التقدير ونتمنى له التوفيق، وشكرا. شكرا للسيد عبد الله عجحو، باحث في الثقافة الأمازيغية، على هذه المعطيات حول السنة الأمازيغية الجديدة 2972. وشكرا مستمعينا الكرام على المتابعة، ولا تنسوا الاشتراك بالقناة صوت بيقولها تي في، وإلى فرصة قادمة إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.